فبإذا بنا نحن كنتعتقلوا علاش؟ على ابسط المطالب ديالنا، لا هي في العيش الكريم اللي هو الماء والكهرباء. ما كنطالبوا من هاد الناس حتى شي حاجه، بغينا العيش الكريم في هاد البلاد. الا ما بغاوش نعيشوا في هاد البلاد، نهزوا يدينا من هاد الوطن هذا ونشوفوا فينا نتجهوا. هو قال لهم العامل هذا الشيء غادي نصيفطوا للجهة المعنية في الرباط. بقينا تنتسناو ما كاين والو، درنا مسيره اخرى ما كاين والو، ودابا غادي بمسيره للرباط. كاين المربع ديال زاين، وحنا ولاد زاين، وخنيفرات زاين، والماء زاين، وخصنا الماء يخلصوا الناس زاين، يخلصوا مين حنا يزيدوا علينا الثمن، يحسبوا لنا الثمن بحالنا بحال الاخرين اللي تيديو لهم الماء ب 400 كيلومتر و 500 كيلومتر. حنا راه حدانا المنطقة ديالنا. يا مشترى زيدو والوزير تما يدو، واش فهمتي يا حدو؟ يا مشترى زيدو والوزير تما يدو، واش فهمتي يا حدو؟ يا مشترى زيدو والوزير تما يدو، واش فهمتي يا حدو؟ يا مشترى زيدو والوزير تما يدو، واش فهمتي يا حدو؟ يا مشترى زيدو والوزير تما يدو، واش فهمتي يا حدو؟ وما كاينه لا خدمات. فين هي الخدمات؟ التحليلات ديال السكر ب 400 ريال، وماشي شي تحاليل ديال الناس عندهم ثلاثة. كاينين الناس اللي مرضين ما صابوش باش يديروا التحليلات، تيخرجوا على برا التحليلات ب 12000 ريال، 14000 ريال. الراديو خاسر، ال rendez-vous ديال العام، كاين شي طبيب ديال ال rendez-vous ديال العام عباد الله، تيموت اللي يموت ويعيش اللي يعيش. ما كاينش مهمشه خنيفره من جميع النواحي، منسية من جميع النواحي، منسية من جميع النواحي، مضغوط عليها، ما كاينش الهضرة، ما كاينش اللي يتكلم. المعنيين بالامر مشاو نعسو، شدوا الحصانة ونعسو، ضربوا البساط من جيبهم، ضربوا السلطة مشاريعهم، ضربوا المشاريع. فالمسيره الماشية للرباط طول الظروف المزريه اللي كنعيشوها والظروف اللي هاد الزيادات اللي زادونا هاد الناس مهولة، فاذا بالقمع كيحمي الشفاره وكيقمعنا حنا الفقراء. علاش؟ باننا غادي نخلصوا دوك الخطيات وغادي نخلصوا داكشي اللي سرقوا دوك المسؤولين، عوض يشدوا المسؤولين، عوض يشدوا المسؤولين يحاكموهم وسميتو. فبإذا بنا نحن كنتعتقلوا علاش؟ لان ابسط المطالب ديالنا لا هي في العيش الكريم اللي هو الماء والكهرباء. ما كنطالبوا من هاد الناس حتى شي حاجة، بغينا العيش الكريم في هاد البلاد. الا ما بغاوش نعيشوا في هاد البلاد، نهزوا يدينا من هاد الوطن هذا ونشوفوا فينا نتجهوا لشي دول اللي كتحترم نفسها، اما الدول اللي ما كتحترمش نفسها ما عندنا لاش نعيشوا فيها. وتحية نضال. راه منسية من كل جهة، راه منسية من جهة الدواء، من جهة هذاك الوزير اللي تيقول لك دار البطاقة ديال الصحية.